السلام عليكم. اليوم غادي نتعلموا كيفاش نخدموا بلي راكورسي كلافيي في حالة الا عندنا البيسي ديالنا و باغازار لقينا لا سوري ما خداماش، اولا كاينه حاله اخرى هي ملي تكون خدامين بان بيسي بورطابل اللي تكون صعيبه فيه المانيبيولاسيون ديال لا سوري. دونك حنا عندنا البيسي، كاين عندنا البيرو. الدرس ديالنا غادي يكون متخصص في لي راكورسي كلافيي ديال اكسل، لانه الدروس ديالنا كلها كتصب في على الاكسل. الوغ شعلنا البيسي، بغينا اكسيديو لو فيشي اكسل ديالنا. باش ناكسيديو الفيشي اكسل ديالنا اللي كاين في ان دوسيي اللي كاين في البيرو باغ اكزومبل، غادي نوركو ديريكتومون. باش نمشيو للبيرو غادي نديرو لا توش الت ونتبعوها بلا توش ديال الطابيلاسيون اللي فيها دو فلاش، واحد على اليمين واحد على اليسار. ها هي ديريكتومون غادي يعطينا، غنبقى شاد هذيك الت، نبقى شادها ياك، وغنمشي بلي توش ديال لي فلاش على اليمين ولا على اليسار باش نمشي للبيرو. انا وصلت للبيرو، ها هي، وغنطلق. هو وصلت للبيرو باش عطاني تم اكسيدي لي دوسيي ديالي اللي كاينين في البيرو. دونك انا بغيت لو فيشي ديالي كاين هنا في هذا نوفو دوسيي، غندير عليه اونتر. فوالا حل ليا الدوسيي ديالي. غادي نمشي باغ اكزومبل ان فيشي ديالي اكسل، اونتري تعطيني لو فيشي ديالي اكسل. الوغ هنا لو فيشي ديالي اكسل ديريكتومون تيكون لا سوري ديما بلاسي في لا فوي اكسل. دونك جو بو يعني نقدر ندير نافيغي هنايا وسط لا فوي اكسل ديالي. الوغ لا فوي اكسل ديالي فيها سوبوزون فيها بزاف ديال لي فوي، هذا كلاسور اكسل باردون فيه بزاف ديال لي فوي. باش ندوز من فوي لفوي تيخصني ندير نورك على كونترول ياك، وندير لي فلاش ديال نطلع باج ونهبط باج. دوك لي فلاش اللي تيكونوا فيهم بزاف الشريطات اللي تيكونوا على اليمين توجور. الوغ نطلع الى هبطت انا كنمشي ما بين لي فلاش، والعكس ما تمشي ما بين لي فوي. الوغ تنقدر ندور ما بين لي فوي وانا مورك على لا توش كونترول زائد لي فلاش ديال بيج اب و بيج داون اللي هما باج اون افون و باج اون اريير. دونك هادي باش نتحرك ما بين لي فوي. الوغ هنا سوبوزون عندي ان طابلو مثلا فيه كود ياك، فيه مثلا لو كود باغ اكزومبل 1، نكتبو نصاوبو ان طابلو 1 2 3 مثلا دو لي كود، لانه نكتبو بوشعيب ياك، بوعزة، نكتبو خالد. فوالا انا ان طابلو غنحاولو نديرو هاد لو طابلو، غنصايبو باغ اكزومبل نصايبو لو لونطيت بان بأون اوتر كولور ياك، باش نسيليكسيوني. دونك نسيليكسيوني نسيليكسيوني هاد لا لين، غنسيليكسيونيها شيفت يعني هذيك لا توش ديال ماجيسكول، ونمشي بلي توش ديالي لي فلاش. نمشي على اليمين ونرجع على اليسار كان هذا، ولا هبط لتحت كندير عاوتاني لا سيليكسيون كامله ديال الطابلو. دونك انا بغيت ندير نسيليكسيوني غير هاد الجوج ياك. دونك في هاد الحاله هادي الا بغيت نبدل لا كولور ديال لو فون ديالهم ونديرهم اون غرا، خاصني نطلع للموني. باش نطلع للموني كنورك على الت ديريكتومون، الت انا طلعت للموني ياك، وغادي نمشي بلا فلاش على اليمين، نمشي لانسيرسيون، نمشي ميزون باج، نمشي للفورمول، نرجع للاكوي ديالي ياك، ونهبط بلا فلاش التحتانيه باش ندخل في الموني. نهبط انا هبط ياك، نهبط غادي نمشي نبقى نسيركيلي في الموني ديالي. الوغ غادي نمشي لعند باش نسيليكسيوني نبدل لا كولور. دونك غندير عليها اونطري ياك، وغناخذ لا كولور ديالي
ها هي وندير اونتري. انا خديت لا كولور. الوغ هنايا غندير ليهم باغ اكزومبل هادو غادي ندير ليهم لي تخي ياك. خاصني نسيليكسيوني دابا عاوتاني ندير شيفت ونسيليكسيوني بلي فلاش. لي فلاش واش غادي ندير دابا؟ ندير الت. سوا كاينين جوج طرق. كاين المنيو كونتكستويال اللي كنخرجوه بلا بوطون droit ديال لا سوري. دونك في عوض ما نطلع للمنيو ونبقى نقلب بلي فلاش ديريكتومون غنوريك على ماجيسكول F10. لا توش شيفت بلس F10 يعني لا توش ماجيسكول اللي كدير لنا ماجيسكول نبقى شادها ونوريك على F10. هو خرج ليا لو منيو كونتكستويال. هنايا غندير فورما دو لا سيلول. ها هي هو عطاني الطابلو ديالي فورما دو لا سيلول ياك. الوغ غادي نجي دابا سميتو لو بوليس ياك ولا الينيومون. انا غندير بوليس ولا غندير بوردور. دونك بوردور اللي بغيت ياك. ونمشي بلي توش طابيلاسيون. لا توش طابيلاسيون هي اللي كتمكنني باش ندور ما بينات لي زوبسيون ديالي ياك. دونك هنا كاينه الطريقه هنا تتكون شويه صعيبه. دونك باش نسد لا فينيتر ديالي كنسدها بالت اف 4. الت اف 4 كنسد اون فينيتر اللي كانت محلوله. دونك عاوتاني ندير الت باش نطلع للمنيو ياك ونهبط بلا سوري بالفلاش التحتانيه ونمشي ديريكتومون لهنا. طابيلاسيون نهبط نمشي ديريكتومون ديال لونكادرمون اونطري. هنا هي ها هو درت لي بوردور ديالي ديال الطابلو. دونك في حالة الا بغيت باغ اكزومبل نكوبي هاد لو طابلو نكوبي ندير منه دو كوبي. الوغ خاصني ندير اون سيليكسيون. ها هي ياك. منيو كونتكستويال كيفاش غنديرو ليه؟ الت F10 ماجيسكول F10 باردون ماجيسكول F10 غندير كوبيي ياك وغنهبط لتحت. عاوتاني ندير ماجيسكول F10 كولي. لا باردون غندير هكا ماجيسكول F10 اولا ديريكتومون لي توش المعروفين اللي هما كونترول سي ياك ونجي هنا لتحت ندير كونترول في ديريكتومون وندير الكولاج ديالي ديال الطابلو. دونك باغ اكزومبل بغيت يكون عندي الا كان عندي ان طابلو اللي هو طويل ياك كتجي صعيبه شويه باش نمشي نبقى نقلب على بلا سوري باش نمشي حتى ندير لا سيليكسيون طويله. الوغ يسوفي باش نوقف هنا في الديبي ديال الطابلو وندير شيفت. دونك شيفت اسباس ياك شيفت و اسباس لا توش ماجيسكول بلس لا توش اسباس غادي سيليكسيوني ليا لا لين توت اونتيير كامله صافي. وندير ديك الساعه كونترول سي ونجي نهبط لتحت هنايا باغ اكزومبل تحت وندير هنا كونترول في هو كيحطها ليا هنا. داكوغ. دونك في حالة الا بغيت ندير عاوتاني اون هاد لا لين نانسيريها وسط من هاد لا لين هنا. دونك باغ اكزومبل غناخد هنا غندير عاوتاني شيفت اسباس. انا كوبيت غادي نكوبي كونترول سي كوبيت لا لين وغنجي بغيت نانسيريها هنا اونتر هاد لي دو لين ياك. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غندير خصني نجبد لو منيو كونتكستويال ديالي اللي هو باش كنديرو ب شيفت F10 وغندير انسيري لي سيلول كوبي. انسيري لي سيلول كوبي هو انسيرا ليا لا لين اونتر لي دو لين. داكوغ. دونك هنا في حالة هنا درنا لي زوبيراسيون على لا لين. في حالة الا بغيت ندير لا سيليكسيون ديال اون كولون ولا دو كولون. دونك لا كولون كيفاش غندير؟ في عوض ما ندير شيفت اسباس غادي ندير
كونترول اسباس. داكوغ، كونترول اسباس، ونبقى شاد ونعاود نرجع للشيفت وندير لا فلاش دغوات باش نكبر لا سيليكسيون ديالي. داكوغ، دونك انا غندير نكوبيي كونترول سي وغادي نجي هنا وغندير كونترول في، ها هو كوبيي ليا الطابلو ديالي. داكوغ، لانسيرسيون لا ميم شوز، عاوتاني غادي ندير هنايا، غادي نجي وغندير المنيو كونتكستويل الت شيفت اف 10. داكوغ، وغندير انسيري décaler les cellules vers le bas. Il y a insertion ديال une cellule. Donc إلا ما عجبتنيش l'opération كندير كونترول زد. أي أوبيراسيون ما عجبتنيش كندير كونترول زد باش كنرجع. داكوغ، دونك هادو مجموعة ديال لي توش، مجموعة ديال لي راكورسي كلافيي باش نصوب الفورماتاج ديال لا فوي ديالي ديال اكسل. دونك باش ندير لونجسترومون، دونك يسوفي باش نورك على الت نطلع للمنيو ديالي، وكاينه كتشوفوا هنا الفوق في هاد لا بارتي هادي كاين هنا اف، كاين هنا 1، كاين 2، كاين 3، كاين 4. دونك يسوفي هنا 1 على من ومورك على اونجستري، ياك اونجستري نورك على 1 ديريكتومون، او اونجستري ليا لا في ديالي. اولا كاينه كونترول اس directement qui est enregistré. CTRL S directement. Alors, كاينه donc la touche غندير عاوتاني Alt ياك، وغندير F باش نمشي ندير باش نكيتي لا فوي ديالي ياك. هنايا سواء قبل ما نكيتي كاينه امبريمي، ها هي امبريمي ياك، غندير امبريمي باش يدخل ليا لامبريسيون. ودائما وسط من ان طابلو كنسيركولي ما بين لي زوبسيون، كنسيركولي بلا توش دو طابيلاسيون، تنمشي للبوطون اللي بغيت وندير عليه اونطري. داكوغ، دونك انا بغيت ندير انولي ندير انولي. الوغ باش نخرج من كاين دوطر عاوتاني دوطر استيس اللي هما الت. باغ اكزومبل انا بغيت عندي ان اوتر بروغرام مثلا في البيرو، بغيت نرجع للبيرو ولكن ما نسدش الاكسل ياك، ما نشدش الاكسل وبغيت ندير غير ريدكسيون ديال لافي يعني ندير لها ريدكسيون، يعني بحال الا غنمشي نورك على هاد البوطون هذا من الفوق ياك. باش كنورك عليه كندير الت اسباس او، الت و اسباس راهم ملاصقين، الت و اسباس، الت واسباس، ونورك على لا توش او، ها هي كيهبط هذاك لا فينيتر. انا دابا عاوتاني في لا فينيتر اخرى عاوتاني لا ميم شوز الت اسباس او وكتهبط هذاك لا فينيتر. باش نرجع لا فينيتر ديالي اي بروغرام كما قلنا قبيله غنديرو الت تابولاسيون ياك، نورك على تابولاسيون نحيدها ونبقى شاد الت ونمشي بلي توش فلاش، بلا فلاش نسيركولي ما بين لي بروغرام اللي محلولين ديالي. دونك انا بغيت هاد لافوي هادي غتجيني لافوي ديالي ها هي. الوغ دونك باش نكيتي لافوي ديالي ولا نكيتي اكسل ديريكتومون اشنو غندير؟ غندير الت اف ياك، وغادي نمشي بلي توش طابولاسيون لعند كيتي اكسل، فوالا بان توش طابولاسيون هيا فوالا كيتي اكسل ديريكتومون. فوالا هنا يقول لي voulez-vous enregistrer les modifications، غندير له وي وغنخرج الاكسل. دونك كنتمنى هاد الدرس يكون فادكم، وما تنساوش باش ديروا دي كومونتير ديالكم وديروا جيم الفيديو الى عجبكم وبارطاجي الى كان بالامكان. شكرا والى فيديو اخر.